مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. هاليوم حبيت اسوي لكم فيديو شنو موجود بجنطتي، شنو مخلي بجنطتي. طبعا هاي الشغلات اللي بيها اللي هي شغلات كل يوم، كل يوم من اطلع حقيبتي بيها هدول الشغلات. خلينا نشوف. اول شي بيها علج، وشنو بيها؟ بيها هاي العطر، ريحتها كلش حلوة، بس ما اعرف ماركتها شنو. كلش حلوة، كلش اعشقها، وحجمها زين صغير، اخليها بالجنطة. واكيد لازم ويايا power bank، ما استغني عن power bank، وين ما اروح لازم اخذها ويايا. واخلي بجنطتي البودرة، دائما اخذ ويايا بودرة. و بما انه انا ايدي يابسة كل، فشوفوا مخلي هاي المرطب الصغير بالجنطة، لان انا ايدي يابسة كلش، فلازم بين فترة وفترة ارطب ايدي. ومخلي بيها هاي الحمرة احتياط. شنو اخلي بيها الحمرة؟ اللي اخليها بنفس اليوم، اذا خليت حمرة وردية او خليت حمرة معينة اخلي نفس الحمرة بجنطتي. وبيها سماعات اكيد، وين ما اروح لازم ويايا ال power bank ويا السماعة. نشوف بعد شنو بيها. كحل العين دائما اخذها وياي. وبها wipes الحجم الصغير، فهاي انقاذ بنات، وين ما تروحون خلوها بالجنطة، اخذوها وياكم اذا ايديكم اتوسخت او ايد جهالكم او ايد اي فرد من العائلة، عادي تمسحون بيها ايديكم، فكلش مفيدة. ونشوف بعد شنو بيها. اكيد بيها سويج السيارة. نشوف بالوسط شنو مخلية. مخلية بيها الجنطة، بالعراقي نسميها جزدان، جزداني، بيها فلوس مثل ما تشوفون، الألوفات خليتها بجهة، والعشرات والخمسة وعشرينات خليتهم بجهة. وهنا أنا مخلية الثانوية ويا الإجازة. وهاي جنطة من زمان، قبل كم سنة اشتريتها من تركيا، كلش أعشقها. وبس هاي كل شغلات اللي أنا مخليها بجنطتي بطلعاتي اليومية. إن شاء الله تعجبكم الفيديو.